وبركاته. معكم وسام ريتان واليوم راح نلعب ماب شخصيات تمتم سهور. وقبل أن نبدأ لا تنسون اللايك والشير والاشتراك ولا نطول عليكم وندخل على الفيديو. أنا راح أشغل الصوت. شمبانزيني القرد هو واضح. هذه اليفانتو فيل. هذه كلها شخصيات مشهورة نعرفها. هذا كوكوسيني شمبانزيني بانانيني. طيب دقيقة فيل وشمبانزيني. مو شمبانزيني هذا الموز. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla, con antenne sopra il dorso prende la TV e la tazza di caffè. قهوة Bombombini cusini. بومبومبينو. لا تفجيرات مدري ايش. ايوه والله كنت بختار هذا. طيب Trallallero trallallà. ايوه واضح ايوه. Blueberrini, octopusini. اكتوبوسيني اخطبوط. Tung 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 tung. هذا اسم واحد يعني. أسهل شيء طيب Bombardiro crocodilo. لمبرديرو تمساح. أمبر طيب باليرينا كابوتشينو. يا عيني سهل. دقيقة توقع الجمل. أي شيء. لا والله خطأ. هذه الحمامة. طيب Boneca ambala. تقريبا بالنص. لا كيف ذا؟ هذا ايش؟ هذه ورا دقيقة. أول شيء نختار حمامة. طيب رجعنا. أستناكم. هذا خلاص وصلنا. يلا هذه. طيب Oi oi oi. Bobrito bondito. El bobrito هذا gangsterito. عشان الباقي كلها نعرفها. طيب Bobrini coco così. كوكوسينو. كنت بختار ذاك. وصلنا للوسط. يلا Capu cappuccino. سينو أساسينو. Frigo camelo buffo fardello nel centro. هذا اللي في النص. كيف هو كان لا يس الجمل. الجمل؟ كيف ما نعرف الجمل؟ الجمل لا. ايش La vacca Saturno Saturno. هذا كان ذيك رجل مو جسد. طيب Trippi troppi. Troppa trippa. تروبي واضح. Il الدب gatto ippopotamo. C'era una volta un الباقي gatto كلنا نعرفها. gigante. هذا ما في الا هذا. وين هركان؟ Ta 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 ta. تا سهور. هذا يلا تعالوا. سهور. هذا يلا. Bicus. كيف عرفتي؟ ودندندندو ومندندندو. أعرف هذا أعرفه. كنت أعرفه. ايوه كده بتيشي. دقيقة برارينا دقيقة. كابتشينو. هذا تعالوا هنا. أبلز قال لك كابتشينو. قال لك لا باليورون مدري ايش نسيت والله. طيب يلا اضغطوا. Matteo. أنا أعرفه. لا والله كنت بروح عند البطيخة. يلا Top tobi top. توبي. أنا من صوت الصحراء عرفته أنا. Bom bom bom. Tigrilini watermelini. تلاقي والله هو قريبة من صورة كذا. هذا يلا. Ballerino lololo. باليرينا لولو. كلنا نعرف هذه. هذا هو هذا عشان مكنسة. دقيقة. فاتح فمه. ما كان مقفل فمه. فاتح فمه. وهذا كان لونه أخضر لا أبيض. مو أبيض ولا أصفر. وهذا اتذكر. وهذا
لا ولا هذا نينجا. نينجا حق السيف. ما تغير شيء كيف عرفته؟ هو هذا كيف يشبهون بعض؟ هذه لابسه وردي. لا هذا شيطان. شوف هذه وصلنا عند مستوى شيطان. لا هذا شوف، هذا كله اصفر وهذا رمادي، هذا وردي. ايه كمان ذيك كبيره. لا هذا اللي في النص عشان ما في اسود في العين. ايوه لكن انا واحده. هذا ما كان فيها شيء. قتلنا الموب. Chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana. طبعا وصلنا وراح نتزحلق من هذه. ايش هذا؟ ايه في كابوتشينو. وبس لا نطول عليكم، لا تنسون اللايك والشير والاشتراك. ومع السلامة. والله المونتاج يتعب. طيب ايش رايك نصور مرة ثانية ولا طفش؟ ابغى حاجه اجلدك بها بس ما ادري ايش.